تعالوا نعمل شوية بصارة زي السكر، طعمها تحفة، وازاي يفضل لونها اخضر زي ما انتوا شايفينها كده، بجد خطيرة. بس قبل ما نبتدي الفيديو، لو اول مرة تشوفوني انا اسمي غاية، ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو. ويلا نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام. وتعالوا نشوف عملنا البصارة الجميلة دي ازاي، هتاكلوا صوابعكم وراها، بجد الطريقة دي تحفة. اول حاجه انا عندي فول مدشوش، ده كان حوالي 700 جرام، يعني ازيد من النص كيلو، حاجه بسيطه. بعد كده اخده تحت الحنفيه اغسله كويس كده. بعد كده حله على النار هحط فيها الفول، انا مش هنقعه خالص ولا حاجه، انا هحطه على النار على طول. هحطه على النار وبعد كده هحط عليه الميه، هغطيه كده بالميه. بعد كده بقى هحط البصل والثوم، انا مقطعه بصلتين حلوين كده وحوالي 9 فصوص ثوم. هحطهم وهحط كام قرن فلفل سبايسي كده، انا عايزاها تبقى حراقه بس مش عايزه احط شطه عشان ما تغمقش لونها. فهحط كام قرن فلفل كده حراقين، هيخلوا طعمها حلو قوي. ممكن تحطوا اخضر لو انتوا حابين. وبعد كده حطيت شبت وكزبره وبقدونس، وهحط ورقتين نعناع، انا مقطعه الخضره من كل حاجه ربطه حلوه كده، ربطه كبيره. وحطيت نصهم وهرجع احط نصهم في الاخر تاني. وبعد كده هسيبها بقى تغلي على النار، تغلي شوية، بعد كده ههدي عليها النار لحد ما تستوي خالص بالشكل ده كده. هسيبها بقى تستوي خالص مع نفسها لحد ما تبقى عندي بالشكل ده. اهي استوت خالص اهي. بعد ما استوت معايا بالشكل ده كده، بعد كده هطفي النار بقى، وهحط باقي الخضرة اللي انا كنت سايباها، برضو شبت وكزبرة وبقدونس شوية حلوين كده، وده اللي هيخلي لونها اخضر وجميل، وهيديلها طعم حلو جدا. وهسيبها بقى تبرد شوية كده، وبعد كده هضربها في الخلاط او بالهاند بلندر اللي انتوا حابينه. وده شكلها بعد ما ضربتها في الخلاط. هحطها بقى في حلة على النار، وبعد كده هحط الملح، هظبط الملح بتاعها. وهحط شوية كمون وشوية فلفل اسود، وهقلبهم مع بعض كده، وهدوق الملح بتاعي واظبطه. بعد كده عندي بصل مقطعه جوليان، انا مقطعه شوية حلوين كده، طبعا ممكن تقطعوه براحتكم صغير اللي انتوا حابينه. عندي حلة على النار، هحط فيها شوية زيت حلوين كده، وبعد كده هحط فيها البصل احمره بالشكل ده كده. انا ما بحطش عليه اي حاجة، انا بحطه يتحمر زي ما هو كده. وهسيبه لحد ما ياخد معايا لون جميل وذهبي كده، ويبقى مقرمش بالشكل ده كده. وخلوا بالكم ان البصل بياخد لون، يعني هو ممكن يبقى فاتح كده، بعد ما بتشيلوه من الزيت بياخد لون اغمق شوية كمان. وبعد ما اطلع البصل من الزيت، هقوم واخده الزيت اللي انا عملت فيه البصل، هحط شوية على البصارة، شوية زيت كده. وهاخد برضو شوية بصل احطهم في البصارة من اللي انا محمراه بالشكل ده كده. وهقلب بقى البصارة كده مع البصل والزيت اللي انا حطيته. بعد كده نفس الزيت اللي انا محمره فيه البصل، هحط فيه حوالي معلقه كبيره من الثوم المفروم كده، وهسيبها اما تحمر. بعد ما الثوم ياخد لون حلو كده اصفر بالشكل ده كده، هاخده احطه على البصاره، هطشه كده على البصاره. مش قادره اقول لكم ريحتها كانت عامله ازاي، كانت قلب الشقه، بجد كانت تحفه.
الريحة بس وانا لسه بعملها كده كل اللي موجود في البيت يقول لي ايه الريحة الجميلة دي. وبعد كده هقلب الثوم كده مع البصارة. هتغلي بس غلوتين كده وبعد كده هشيلها من على النار. وبعد كده بقى هفضيها في الاطباق بتاعتي. شايفين اللون الاخضر الجميل ده عشان انا حطيت في الاخر شوية خضرة. وهغرفها بقى في الاطباق بتاعتي بالشكل ده كده. وبعد كده هحط على وشها البصل اللي انا محمراه. وهتاكلوا بقى طبق بصارة تحفة. وقطعت جنبها شوية بصل كده وحطيت عليه شوية خل وشوية شطة. وعملت طماطم مخللة. وحطيت العيش في الفرن يتحمص كده عشان يبقى ناشف وحلو. خطيرة بالعيش الناشف، تحفة. جربوها هتعجبكم جدا. جربوا البصارة بالطريقة دي لان بجد طعمها خطير، حلوة جدا جدا. اتمنى الوصفة تكون عجبتكم، وما تنسوش تشاركوا الفيديو مع اصحابكم عشان يوصل لاكبر عدد ممكن. واستنوني ان شاء الله في فيديو جديد. اشوفكم على خير.